اليوم غنشارك معكم هاد الهدية اللي وصلتني. صراحة انا فرحانة بها بزاف حيت اول مرة غنربح شي حاجة في الويب. واني قبل ما نحلوها ونشوفوا اش كاين فيها، اللي مهتم بالتجارة الالكترونية او بالمنتجات ديال علي اكسبريس وكي غادي دير تجيبهم حتى للدار بلا ما تشدلك في الديوانه، تبعوا معايا غنشرح لكم. وهاد الهدية جاتني البنات من قناة كنوز علي DDP، القناة ديال الاخ يونس، هو اللي ربحني هاد الهدية، دار المسابقة المتتبعين ديالو وجات من نصيبي. هذا ماشي اشهار البنات، القناة ديالي راه مازال صغيرة على الاشهارات. هذا فيديو غير باش نوري لكم المصداقية ديال هذا السيد هذا، وراه كيجاوب على كاع الاسئلة الا دخلتو عنده. واي سؤال كما قلت لكم في التجارة الالكترونية ولا في علي اكسبريس دخلوا عنده، راه كيجاوب في التعاليق، اي سؤال راه كيخلي لك الاجابة ديالو. المهم اني حليتها دابا قدامكم، كما شفتوا كاينه واحد البواطه عمره بالريوس، والريوس حرشين بحال كتحك بهم شي حاجة. المهم راه شارح هو في الفيديو التفاصيل ديال كل حاجة، انا ما كنفهمش في هذا الشيء بزاف. هذه غنعطيها انا لراجلي حيت هو بغاها الصراحة، عجباتو، حتى ولدي الصغير قالت لك عجباتو. سميت هاد الاله هذه هي الهيرده اللي قال في الفيديو، وكما صورها راه هي هذه. المهم الهدف من هذا الفيديو ان نوري المصداقية ديال هذا السيد، ان عنده المصداقية كما قال المتتبعين ديالو هو اللي كاين، يعني داكشي اللي قال وداكشي اللي صور هو اللي كاين. وما تنساوش تزوروني في الفيسبوك والانستغرام، راه نفس اللوغو نفس السمية نفس القناة.